عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم علي او مستر زومبي. بس شباب، مستر زومبي راح وجانا مستر شبح. حبيت هالاسم اكتر والشخصية اكتر. السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم مستر شبح ورجعت لكم فيديو جديد، موضوع جديد. واليوم موضوعنا يا شباب ماينكرافت. واخيرا نزلت الحقيقية هاي المصاري، بس انا ما جبتها مصاري، حاولت اجيبها ببلاش وحسنت اجيبها ببلاش من جوجل، وهي فاصلة 16 كمان، 1.16، يا حسنت اجيبها واخيرا. وش قلت لكم؟ انا سحبت كل هالشي لحسين انزلها، ولفزونا نزلتها، ويعني كتير تعبت، بيجي ضليت عليها يومين ثلاثة عم بسأل بدور هيك، عم بتفحص عليها، حتى كنت عم بتدرب على ال Free Fire، بس للأسف يا شباب Free Fire ما بقى مسحتها ولا بقى انزلها كمان. قولوا لي ليش يا شباب؟ لأنه حسابي طار، سرقوه. يعني يا شباب انا ضليت 5 ايام لحتى رفعت مستواي لل30 مشان اصوركم فيديو. انا جيت تركت التليفون على الشحن لاصوركم فيديو عشان يكون مليان، رجعت عليه ولا لقيته فاضي. لقيته قصدي لقيت حسابي مسروق. هو امبارح انسرق، امبارح انسرق، ولهالشي زعلت كتير انا، ولهيك عملت عصبيتي كل عصبيتي ومسحت Free Fire وما بقى انزلها بحياتي. واليوم يا شباب رح نلعب ماينكرافت، ما بقى نسحب على ماينكرافت، كل يوم فيديوهين. يلا يلا شباب خلونا نبلش الفيديو. يا شباب رجعت لكم بعد ما رح نبلش الفيديو. هلا رح نبلش سلسلة جديدة، سلسلة مستر زومبي bye راحت. حتى يا شباب شايفين هذيك الصورة محل التصوير هاي لا تروح، بس اول شي بس لو بني بيت واتصور مع مستر شبح وبيته لمستر شبح. واعطوني رأيكم بالتعليقات للشخصية هاي، قيموا لي اياها من 10. بدنا نشوف محبين الاشباح، محبين اللون الاسود. نجمع خشب كويس. وشايف بضلكم انه في حفرة انا حفرتها هلا لما دخلت على ال server قبل ما اصور لكم، شفت كلب جنبي، عملت هيك وحبسته، قلت له اللي بيلزمني. شباب كمان شباب مو بس هيك، حتى جبت خريطة كمان معي، جبت خريطة هيك من ال server اللي ما اللي بيعرف يساويها يعني، جبت خريطة حطيتها قدامي مشان اعرف وين امشي وين اروح. خلاص حطها بالايد التانية او بلا طاولة الخريطة. خلينا نحلل الخشب. نسيان والله نسيان. هلو جماعة ماينكرافت، شلون بتجيبوا الحجر بسرعة هيك؟ هلا بتشوف شلون. قال مثل ال YouTuber، ال YouTuber بيروحوا قال بيدوروا على كهف مشان يجمعوا حجار. يا شباب نحن ما هيك، ها خلاص كسر تحت الارض، جيب حجار وخلاص. شاف ال server شوي عم بقلش. بس يا جماعة ال YouTuber قال بيروحوا بيدوروا لي على كهف ليجمعوا حجر لحتى يجمعوا iron. انا اسوي طب بحفرة تحت ال dirt بيطلع اي حجر، جمع واطلع. شباب انا ما بقصد كل ال YouTuber، يعني في YouTuber بيحفروا هيك مثلي، مثلا في انتو مثلا تحفروا هيك، اللي بيحفر هيك يكتب لي بالتعليقات. يا شباب وين المشتركين؟ وين التعليقات؟ وين اللايكات؟ يعني شاب عم اشوف مشاهدات انه هاي صار ساعة عندي 176، 146 مشاهد، ولا في لا اشتراكات طاول، يعني 7 مشتركين. صار معي زيادة. هاي سيف، pickaxe، axe، shovel. وحبيبي والله شايف السيف وينه؟ جبنا سيف؟ كأني ما اجى. وهي سيف. شايف بدنا خرفان بأقصى سرعة. اللي بتابع مصطفى Game Over ابو صابر هون. والله مين ما بيعرف مصطفى Game Over؟ شباب اللي بيكونوا بعلمكم ال axe اقوى، ها؟ ال axe اقوى، ال axe اقوى من السيف بكتير كمان. بدنا خرفان. بدنا بس خروف، راح يصير الليل. شباب هذا هو الكلب وينه؟ هرب. الله يلعنه. خروف واحد يا جماعة الخير. صار الليل. تعال. كيف قاعد عم تقلي لك انت شي خروف وانا لك اثبات يا اخي، اثبات. بسرعة بسرعة. استغفر الله العظيم. شباب السرعة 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 هيك بتسايب الواحد. بس صار لي مصايب، يعني مصايب كبيرة كبيرة. زومبي بلش بكيف. الزومبي ال creeper. شباب هاي أول حلقة من أول مقطع ب Minecraft، لهيك كل يوم رح يصيروا حلقتين ب Minecraft. أعطونا دعم يا شباب. شو يعني عم بتعب أنا على الفيديوهات؟ انتو بس قاعدين عم تتفرجوا وما عم تحطونا لايكات واشتراكات، يعني هيك تخلوني أسحب على القناة لسه أكتر. زعلت أنا يا الله، مشاهدين كتار بس إشو متابعين قليلين، اشتراكات. من بيت شلون بدي اطلع؟ شباب بلكي بلاقي هلا هون بالصحراء قرية. هذا ايش كان اسمه؟ هذا نسيت اسمه والله. شباب رجعت فورا لأنه عم بمشي سريع. خلينا نطبخ الأكل فورا. ما في معهد، ما في شي. يا اللاعب مالتي رجع رجع. خلي يصير عنا شوية أكل مشان هلا لما نمشي يكون عنا أكل. شب بس فتحت هذا الفيديو بس لفرجيكم أبلش الحياة هلا، لأنه ما بدي أطول الفيديو كتير مشان ينزل بسرعة يا شباب. بس زي وهون بنكون وصلنا معكم لنهاية مقطع اليوم. أتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. معكم علي أو مستر شب.